نحكيو على الفينوس، نديرو شوية historique، وين تخدم، كيفاه تخدم، كيفاه حتى نوصل ليك باه تقرا عليه. ما كانش laboratoire، ما كانش étude و analyse spectrale. الحكاية بدات بكري خلاه، قبل العصور. ملائكة كانوا في السماء والارض فيها غير جنون. في واحد الوقت هذوك الجنون راحوا غفلوا، خرجوا على الملة ومن بعد زادوا كفروا. بصح كان فيهم واحد صابر وحده، كان يحب ربي وكان ديما يعبدوه، ولا مقرب ومع الملاك ديما يدور. كان اسمه ابليس، الوقت هذاك مشو ملعونة. واحد نهار ربي خدم من ترابه حاجة الملائكة ما فهموهاش، خلاها معمولة بالطين، شاحته يبسته. ابليس كرهها بلا ما عمبالو علاه عملتها. ومن بعد ربي من روحه نفخ فيها، والتم خرج منها عبد اسمه ادم. ربي امرهم باه الكل يسجدوا له. ابليس ما حبش الشي هذا، ما دخلش البالو، قال لهم هو مخدوم من تراب وانا خير منه، خارج من مارج من نار. هذيك كانت اول مرة ظهر فيها الفيروس، وتحير اللي مرض به الاول هو ابليس. ما الارواح نحكي لك عن الفيروس تاع ابليس، يعرف وين يجي، يعرف bien كيفاه يقيس. كان حكم فيك تعود تعشق في الدنيا، طيح في الكوما وتموت كمية بالكمية. ارواح نحكي لك على الفيروس تاع ابليس، يعرف وين يجي، يعرف bien كيفاه يقيس. كان حكم فيك تعود تعشق في الدنيا، طيح في الكوما وتموت كمية بالكمية. الحكاية قصرتها باه تعرف كيفاه جا، تعرف وقته جا، درك تعرف وعلاه جا. بليس من الاول كان يكره بني ادم، قال درك تشوف وش ندير في العباد ادم، يعودوا يتبعوني يحبوني بلا ما نبان، وش نقول يديروا يطبقوا كي الحيوان. نسيهم même في الاله اللي خلقهم، نقلبهم يقتلوا رواحهم في بعضاهم، نفرقهم تعود حياتهم كاملة يجري ورا المال. الرجال غرهم بنساء ونساء غرهم بالرجال، اللي تعود عنده مشكلة ما يروحش لربي خلاها، يروح للشيطان ينسيه بقرع شرابه. يقول لهم شفتوا شحال ملاحة طعمتوا مكره في ربي، وشربوه وزيدوا عاودوا، هزوا القارو وشيخوا كل بالواحد، وقولوا احنا يا رجال ما نستعرفوا بحتى واحد. ما الارواح نحكي لك عن الفيروس تاع ابليس، يعرف وين يجي، يعرف bien كيفاه يقيس. كان حكم فيك تعود تعشق في الدنيا، طيح في الكوما وتموت كمية بالكمية. ارواح نحكي لك على الفيروس تاع ابليس، يعرف وين يجي، يعرف bien كيفاه يقيس. كان حكم فيك تعود تعشق في الدنيا، طيح في الكوما وتموت كمية بالكمية. ويعدي الوقت ونوصلوا زمان هذا، ما نروحوش لبعيد، نشوفوا هنا بحدانا حنا. الفيروس توسع وزاد développa، بكري كان مدرقة واليوم ما بقاش يتخبى. بكري كان الخمر اللي يشربوه عيب، مولاه تلقاه يتخبى ويروح بيه لبعيد. اليوم كل شي ما صار normal، des jeunes صغار كبار يشربوه نهار نهار. والشيطان فرحان كي يشوف ليهم، يقول ربي شوف عبادك وش ندير بيهم، او قلت لك نقضي عليهم كل كيما راهم، نبقى عقابهم حتى يكرهوا مولاهم، يعودوا يحبوا المال الصوارد دراهم، يكفروا ينساو كل رواحهم وين راهم. تعود في الطريق كي تمشي وتعدي، تسمع طفل صغير كي يتعارك يسب ربي، خاطرك وصيت والديه وقلوبهم قلبتها عميا، surtout على بنتهم ما عادش تخرج معرية، خلي تعيش وقتها وتتمتع بوش عندها، ما كان لا تقلقها وتفكرها في اللي خلقها. لكان على الصلاة والحجاب ما يهمش، اللبسة دي كلها مهبولة راح تطيش، خلاها تبيش وتغرق في الغرام، يزاها بالحكايات على الحلال والحرام. كي تسمع كيما كا تقول بليس نجح، ال projet اللي دارو من بكري صعية وصلح. بصح توله كاين ناس اخرين صح يسفريو، بصح مع ربي صابرين. مازالوا عباد كي يقراو القران يبكيو، مازالوا عباد ديما يركعوا ويدعيو، مازالوا بنات قلوبهم مش حابسه، ما باعوش ربي على جال الزهو وعجل لبسه. مالف تشوفهم ماني عن بالي ياك تعرفهم، نخاف عليك وما تكونش واحد منهم. ازرب فيق لا يديك معاه بليسه، منع روحك قبل ما يجيك الفيروس. ما الارواح نحكي لك عن الفيروس تاع ابليس، يعرف وين يجي، يعرف bien كيفاه يقيس. كان حكم فيك تعود تعشق في الدنيا، طيح في الكوما وتموت كمية بالكمية. ارواح نحكي لك على الفيروس تاع ابليس، يعرف وين يجي، يعرف bien كيفاه يقيس. كان حكم فيك تعود تعشق في الدنيا، طيح في الكوما وتموت كمية بالكمية. Yeah. موت كمية بالكمية، واحد ما يجيك واحد ما يخمم فيك، كاين غير دواء واحد يداويك من هذا المرض. غمض عينيك وتخيل روحك تحت الارض مدفونة، طلع الدين وش راح يكون، وش راح يصير، وش راح تهدر، وش راح تقول. ازرب خمم خطك الوقت ويفوت بلاك.